أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا. ما شاء الله سبحان الله. وعيد حسام ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء. سبحان الله سبحان الله. بل أحياء عند ربهم يرزقون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. فرحين بما آتاهم الله من فضله. الله أكبر الله أكبر. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم. سبحان الله. ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. حياك الله حياك الله. سبحان الله سبحان الله. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. مقامات القرآن مقاماتكم كيف يعني؟ مقامات سبحان الله سبحان الله. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. كم دازه سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله قاري صاحب ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا.
فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان الله، بس سبحان الله، بس سبحان الله، بس سبحان الله، بس سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الله أكبر، ما شاء الله. أحسنتم أحسنتم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. والله ذو فضل عظيم. صدق الله العظيم. ما شاء क्या الله، कह ما شاء الله. भाई क्या कह भाई क्या कह क्या कह भाई क्या कह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह.